أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نجي الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا أول خلق الله الصلاة والسلام عليك يا أحسن خلق الله الصلاة والسلام عليك يا من به هدانا الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة من الله الصلاة والسلام عليك يا شفيعنا عند الله الصلاة والسلام عليك يا ختم رسل الله الصلاة والسلام عليك يا خيار خلق الله الصلاة والسلام عليك يا ولي الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله الصلاة والسلام عليك يا من عصمه الله الصلاة والسلام عليك يا من عصمه الله الصلاة والسلام عليك يا من وقاه الله الصلاة والسلام عليك يا من حماه الله الصلاة والسلام عليك يا من كفاه الله الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله الصلاة والسلام عليك يا من أدبه الله الصلاة والسلام عليك يا من عرجه الله الصلاة والسلام عليك يا من كلمه الله الصلاة والسلام عليك يا من قربه الله الصلاة والسلام عليك يا من أعلاه الله الصلاة والسلام عليك يا من أدناه الله الصلاة والسلام عليك يا من وقره الله الصلاة والسلام عليك يا مهبط وحي الله
الصلاة والسلام عليك يا كليم الله الصلاة والسلام عليك يا ابن عبد الله الصلاة والسلام عليك يا من أبلغ رسالة الله الصلاة والسلام عليك يا مطلع أنوار الله الصلاة والسلام عليك يا مخزن أسرار الله الصلاة والسلام عليك يا ختم الأنبياء الصلاة والسلام عليك يا خيار الأصفياء الصلاة والسلام عليك يا شفيع الأمة الصلاة والسلام عليك يا كاشف الغمة الصلاة والسلام عليك يا مشهد كمال الله الصلاة والسلام عليك يا مرآة جمال الله الصلاة والسلام عليك يا من أراه الله الصلاة والسلام عليك يا من أفناه الله الصلاة والسلام عليك يا من شرح الله صدره الصلاة والسلام عليك يا من رفع الله ذكره الصلاة والسلام عليك يا من كلمة نبوته لا إله إلا الله محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا زكي الصلاة والسلام عليك يا أبو طحي الصلاة والسلام عليك يا محمد الصلاة والسلام عليك يا أحمد الصلاة والسلام عليك يا حامد الصلاة والسلام عليك يا محمود الصلاة والسلام عليك يا مصطفى الصلاة والسلام عليك يا مجتبى الصلاة والسلام عليك يا مرتضى الصلاة والسلام عليك يا طه الصلاة والسلام عليك يا ياسين الصلاة والسلام عليك يا نبي الرحمة الصلاة والسلام عليك يا نبي الدعوة الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي المكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمين الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحفي الصلاة والسلام عليك يا نبي الرافي الصلاة والسلام عليك يا
نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القريشي الصلاة والسلام عليك يا نبي التقي الصلاة والسلام عليك يا نبي النقي الصلاة والسلام عليك يا صاحب الناقة الصلاة والسلام عليك يا صاحب القناعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب المنبر الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج واللواء الصلاة والسلام عليك يا صاحب الخلق والحياء الصلاة والسلام عليك يا صاحب الصدق والصفاء الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج والقربة الصلاة والسلام عليك يا صاحب المحراب والعزة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النبوة الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشريعة